خرجا من رحم جيش واحد، ثم تواجها على أرض كانت تقبع في دولة واحدة، ورثة الجيش السوفيتي المرعب، والجيران الأصدقاء ثم الأعداء. جيش يطمح للوصول لريادة العالم، وآخر يبحث عن تطوير جذري يغير الموازنة. الأول يصدر سلاحاً للعالم، والثاني يبحث عن سلاح من دول العالم. صراع قد لا يكون عادلاً، لكنه واقع اليوم ويظهر للعالم أجمع. ويبقى الحديث الأبرز للقوة البشرية، فهنا على أرض السوفيات القديمة تحدث أشد المعارك، روسيا وأوكرانيا، توتر وصراع وحرب. ولكن ماذا عن الجيشين؟ فمنذ أن أعلن الرئيس الروسي فلاديمير بوتين اعترافه بالجمهورية المستقلة في أوكرانيا، أخذت الأحداث منعطفاً جديداً، فقد أعلن بوتين بعد ذلك الحرب على كييف. ولكن ما هي القدرات العسكرية للطرفين؟ ومن لديه التفوق في كل مجال؟ وفي هذا الفيديو سنقدم لك الإجابة كاملة. صراع الجيوش. على ميزان القوى بين الطرفين لم يحضر الكثير من التغيير، فوفق موقع جلوبال فاير باور العسكري المتخصص في قوة الجيوش العالمية والإحصائيات العسكرية، فلا يزال الجيش الروسي يسيطر على موقعه المميز على ترتيب أقوى الجيوش في العالم، إذ يحتل اليوم المركز الثاني على القائمة، ليسبقه فقط الجيش الأمريكي في المرتبة الأولى، ومن خلفه الجيش الصيني الطامح بالتقدم. أما الجيش الأوكراني فوفق الموقع ذاته فإنه يحتل المركز 22 عالمياً، ليسبقه الجيش التايواني والسعودي أيضاً، فيما جاء بذلك الترتيب متفوقاً على الجيش الكندي والبولندي. والآن إليكم مقارنة مفصلة بين الجيش الروسي والجيش الأوكراني. الخزان البشري. من حيث تعداد السكان الإجمالي تتفوق روسيا بقوة للغاية، إذ يصل تعداد السكان فيها إلى 142 مليون نسمة. أما في أوكرانيا فيفوق 43 مليون نسمة. ومن ناحية القوى العاملة المتاحة في البلدين، فلدى موسكو أكثر من 69 مليون نسمة، أما كييف فتمتلك أكثر من 22 مليون نسمة. وبالوصول إلى الجنود الفاعلين، فلدى روسيا ما يقرب المليون جندي، أما أوكرانيا فلديها أكثر من 250,000 جندي. وبالانتقال إلى جنود الاحتياط، فيتساوى الطرفان في هذا النوع من الجنود ب1,000,000 جندي احتياط لكل منهما. كما يمتلك الطرفان قوات شبه عسكرية تقدر لدى موسكو ب250,000 جندي، أما لدى كييف ب50,000 جندي. وتظهر القوة الروسية بشكل واضح للغاية في ميزانية الدفاع، إذ قدرت ميزانية روسيا الدفاعية بأكثر من 154 مليار دولار. أما أوكرانيا فوصلت ميزانيتها إلى أكثر من 11 مليار دولار. ليظهر التفوق الروسي عموماً في الخزان البشري والقوة المالية. حرب السماء. في الصراع الذي يحدد القوة في هذا الزمن، تملك روسيا ميزة التصنيع والتطوير، إذ يصنف سلاح الجو الروسي في المركز الثاني عالمياً، أما سلاح الجو الأوكراني فيقع في المركز 31، في فرق واضح بين الطرفين. وبالوصول إلى إجمالي سلاح الجو لدى الطرفين، تملك روسيا 4173 طائرة، أما أوكرانيا فلديها أقل من ذلك بكثير، فتقدر عدد طائراتها ب318 طائرة، من بينها الطائرات المقاتلة التي تملك روسيا 772 قطعة منها، فيما لدى أوكرانيا 69 قطعة فقط. ومن حيث طائرات الهجوم الأرضية، فلدى موسكو 739 طائرة، فيما تملك كييف 29 طائرة. وبالانتقال إلى طائرات النقل، فلدى روسيا 445 طائرة، فيما لدى أوكرانيا 32 طائرة.
تأتي بعد ذلك طائرات التدريب التي بحوزة روسيا 522 طائرة منها، أما لدى أوكرانيا 71 طائرة. ثم نصل إلى الطائرات الأبرز وهي طائرات المهام الخاصة التي لدى روسيا 132 طائرة منها، فيما لدى أوكرانيا 5 طائرات فقط. ومن ناحية طائرات الهليكوبتر فلدى روسيا 1543 طائرة، أما لدى أوكرانيا 112 طائرة، من بينها طائرات الهليكوبتر الهجومية التي بحوزة روسيا 544 طائرة منها، فيما لدى أوكرانيا 34 طائرة. وتنتهي بذلك القوة الجوية بين الطرفين بتفوق روسي كبير مرة أخرى. الغزو البري على الأرض، وبالتحديد من حيث سلاح البر، لدى روسيا تفوق كبير كونها ورثت أكثر من أوكرانيا من الاتحاد السوفيتي السابق. فمن ناحية الدبابات لدى موسكو 12420 دبابة، أما كييف فتملك 2596 دبابة. وبالانتقال إلى المركبات المدرعة فتعتبر ترسانة روسيا من الأكبر في العالم، حيث تملك 30122 قطعة، أما كييف فلديها 12303 قطع. أما عن المدفعية ذاتية الدفع فلدى روسيا 6574 مدفعية، ولدى أوكرانيا 1067 مدفعية. تأتي بعدها المدفعية الميدانية والتي بحوزة روسيا 7571 مدفعية منها، فيما لدى أوكرانيا 2040 مدفعية منها. وأخيراً تأتي قواعد إطلاق الصواريخ والتي لدى روسيا 3391 قطعة منها، فيما لدى أوكرانيا أقل من ذلك الرقم بكثير ويقدر ب490 قطعة فقط. وتنتهي بذلك القوة البرية للطرفين. القوة البحرية تعتبر روسيا من الدول صاحبة الأساطيل القوية والضخمة، إذ تملك مجموع قطع بحرية يصل إلى 605 قطع، أما أوكرانيا فلديها 38 قطعة فقط. من بين تلك القطع تأتي حاملات الطائرات التي تملك منها موسكو قطعة واحدة، فيما تفتقد أوكرانيا لذلك النوع من القطع البحرية. وذات الأمر في سلاح الغواصات، حيث تمتلك روسيا 70 غواصة، فيما لا يوجد لدى أوكرانيا أي غواصات. ويتكرر المشهد في المدمرات، إذ لدى روسيا 15 مدمرة في حين لا تملك كييف أي واحدة منها. أما عن الفرقاطات لدى الطرفين فلدى روسيا 11 فرقاطة، فيما لدى أوكرانيا فرقاطة واحدة. ومن ناحية السفن القتالية تمتلك موسكو 86 سفينة، في حين تملك كييف واحدة فقط. وبالانتقال إلى السفن الدورية فلدى روسيا 59 سفينة، أما أوكرانيا فلديها 13 سفينة. وأخيراً تأتي السفن المضادة للألغام التي بحوزة روسيا 49 قطعة منها، فيما لدى أوكرانيا قطعة واحدة فقط. وتنتهي بذلك القوة البحرية للطرفين. ويضاف لكل تلك الأسلحة والمعدات الخدمات اللوجستية والتي تعتبر الأساس لتحريك كل تلك الترسانة. فمن حيث المطارات تملك روسيا 1218 مطاراً، أما أوكرانيا فلديها 187 مطاراً. ومن جهة المنافذ البحرية فلدى موسكو 8 ولدى أوكرانيا 6. تظهر الأرقام تفوقاً كبيراً لموسكو في العديد من النقاط، على رأسها القوة الجوية والبحرية والتي تعتبر عماد الجيوش الحديثة اليوم. ورغم ذلك وفي ظل الحرب المشتعلة بين الطرفين أظهر الجيش الأوكراني قوة كبيرة خلال تلك المدة، الأمر الذي غير واقعية أن الأرقام هي من تتحدث في الجيوش، حيث ظهرت ما يمكن وصفها بالميليشيات تقاتل لجانب الطرفين وتتحرك بقوة في المعركة.
ومع ذلك تبقى قوة الردع العسكرية والنووية بيد روسيا، فمن سيحسم الحرب التي أرعبت كل أوروبا؟